Hello school students, how are you? I hope you're okay. This is Miss Ashrakat and today we are going to continue Unit 1 I Feel Good with Lesson 2 Part 2 the respiratory system أو الجهاز التنفسي. Last time we talked about the digestive system and today we are going to talk about the respiratory system أو الجهاز التنفسي زي ما قلنا. طيب, why we use the respiratory system? We use the respiratory system to breathe. Very good. بنستخدم الجهاز التنفسي علشان نتنفس. Right. طيب احنا أول حاجة محتاجين نعرف هو respiratory system ده بيتكون من إيه؟ أكيد طبعا أول حاجة هي nose. Great. We breathe through our nose. احنا بنتنفس عن طريق مناخيرنا أو عن طريق الأنف. هي دي اللي احنا بندخل منها الهواء لحد ما يوصل respiratory system. طيب إيه تاني غير النوز؟ We have lungs. Lungs اللي هي الرئتين. We have two lungs, right lung and left lung. Okay? طيب, and then we have diaphragm. Diaphragm. What is diaphragm? Diaphragm هو الحاجز ودي بتبقى muscle عضلة under the lungs. بتبقى موجودة تحت الرئتين. Okay? And then we have the heart. Heart اللي هو القلب. Great. Okay. طيب, how does it work? يعني الحاجات دي كلها بتعمل ايه؟ Look, when we breathe in لما بنتنفس أو بندخل الهواء جوه تمام عن طريق nose ايه اللي بيحصل؟ طبعا الهواء ده بيكون فيه أكسجين right؟ طيب the diaphragm اللي هو الحاجز أو المصل اللي احنا اتكلمنا عنها من شوية دي تمام goes down بتنزل تحت. ليه؟ to pull air into the lungs علشان تسحب الهواء جوه الايه؟ جوه الرئتين. طيب وبعدين ايه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل ان الهواء اللي جوه الرئتين بيبقى فيه اكسجين. الاكسجين ده بيروح على البلد. بلد اللي هو ايه؟ اللي هو الدم. طيب وبعد ما بيروح للبلد the heart pumps this blood around the body. يجي القلب يضخ الدم ده كله يوديه لكل انحاء الجسم. طيب and then the diaphragm goes up. يرجع تاني يطلع لفوق تاني. طيب بعد ما بيطلع لفوق it pushes air with carbon dioxide out of the lungs. بيطلع الهواء اللي جوه الرئتين بقى بره خالص تمام اللي بيكون فيه كربون ديوكسيد او بيكون فيه غاز ثاني اكسيد الكربون. تمام. طيب احنا ان شاء الله هنفهم كل الكلام ده in details بالتفصيل. تابعوني اوكي؟ بس اهم حاجه نعمل لايك وشير وسبسكرايب علشان تتابعوا كل الحلقات والدروس اللي هنقولها بعد كده. اوكي؟ يلا بينا. سؤال الدرس اللي فات كان What should we do to have a healthy digestive system؟ السؤال ده أنا كنت طلبت منكم إن انتوا تجاوبوا عليه في الكومنتس. والحقيقة إن في ناس جاوبت وقالت إجابات حلوة جدا. من الناس اللي جاوبت هنا وآدم وآسر. Thank you guys very much. والإجابات كانت يعني في إجابات كانت متشابهة بس بأسلوب مختلف. فمن الحاجات اللي قالوها إن إحنا we should drink water علشان يبقى عندنا healthy digestive system. لازم to drink a lot of water. Great. لازم نشرب ميه كتير جدا. دي حاجة حلوة قوي. من الحاجات كمان اللي قالوها eat. في ناس قالت eat healthy food يعني ناكل أكل صحي. Yes, great. وفي حد تاني قال eat fruits and vegetables. Okay. Yes, great. دي حاجات لو احنا عملناها يبقى عندنا healthy digestive system. thank you guys very much. وإن شاء الله في برضو الحلقات القادمة أو في الدروس القادمة لما يكون عندنا أسئلة هستنى من الباقي إن هو يجاوب عشان أقول أسمائهم في الحلقات اللي جاية إن شاء الله. Let's go to the respiratory system. موضوع الحلقة بتاع النهاردة أو موضوع الدرس بتاع النهاردة هو the respiratory system أو الجهاز التنفسي. تمام؟ طيب
زي ما احنا شايفين قدامنا in this picture we have the respiratory system أو الجهاز التنفسي. وطبعا علشان أعرف الجهاز التنفسي أو respiratory system ده بيشتغل ازاي أو بيحصل فيه ايه، first I need to know what does it consist of. لازم أعرف هو بيتكون من ايه بالظبط. طيب تعالوا كده نشوف مع بعض. First we have nose. أكيد أول حاجة عندنا في respiratory system هي nose. أوكي؟ عشان دي اللي احنا بناخد بيها الهواء ندخله جوه respiratory system. طيب يبقى the first nose. Then we have lungs. Lungs اللي هي الرئتين. أوكي؟ طيب we have two lungs. عندنا the right lung and the left lung. الرئة اليمنى والرئة اليسرى. يبقى both they are called lungs. اوكي؟ طيب بعد كده عندنا الdiaphragm. اوكي؟ وكلمة diaphragm الPH اللي فيها بتتنطق ف زي كلمة esophagus من الحلقة اللي فاتت لو فاكرين. diaphragm. اوكي؟ طيب الدايفراجم بقى اللي هو ايه؟ الدايفراجم اللي هو الحجاب الحاجز. ايه هو الحجاب الحاجز؟ It's a muscle under the lungs. هي عبارة عن عضلة بتكون موجودة تحت الرئتين. اوكي؟ وهنعرف ايه وظيفتها وبتعمل ايه كمان شوية. Then we have heart اللي هو القلب. اوكي؟ طيب هو ده ايه علاقته بالريسبيراتوري سيستم؟ دي علاقة مهمة جدا وهنشوفها شوية كده لما نشوف الجهاز التنفسي بيشتغل ازاي. عايزة بس اقول لكم ان كلمة heart نخلي بالنا انها بتتنطق كده heart. محدش يقول hurt بتتكتب كده hurt وبتبقى بمعنى يجرح او يؤذي. تمام؟ ده verb بمعنى يجرح او يؤذي فبنقولها hurt، لكن this is heart. فنخلي بالنا عشان ما نلخبطش في البرونانسيشن بينهم. طيب تعالوا بقى دلوقتي كده نشوف how does our respiratory system work. ازاي الجهاز التنفسي بيعمل او كيف يعمل الجهاز التنفسي. زي ما احنا شايفين هنا كده this is our respiratory system زي ما وضحنا من شوية. we have nose, we have lungs, we have diaphragm and we have heart. تعالوا كده بقى نشوف ايه اللي بيحصل في respiratory system. Number 1 we breathe through our nose. we breathe يعني بنتنفس through our nose من خلال الأنف كده اهو. right? we breathe through our nose. دي أول حاجة. طيب Number 2 the diaphragm goes down. الدايفراجم زي ما قلنا اللي هو الحجاب الحاجز اللي هي الماسل دي او العضله دي. تمام؟ when we breathe in او when we breathe through the nose لما بنتنفس عن طريق الانف والهواء بيدخل. تمام؟ فالدايفراجم goes down بينزل لتحت. تمام؟ هي عضله بتتحرك بتفضل تطلع فوق وتنزل تحت. ف when we breathe in لما بنتنفس اوكي العضله دي او الماسل دي goes down بتنزل تحت. اوكي؟ ولما بتنزل تحت ايه اللي بيحصل؟ The diaphragm pulls air into our lungs. diaphragm اللي هو الحجاب الحاجز اللي هي المصل اللي احنا لسه قايلين عليها بتنزل لتحت. لما بتنزل لتحت شوية تمام it pulls air into our lungs. يعني بتسحب الهواء تمام على lungs على الرئتين. pulls air into pulls يعني بتسحب. اوكي بتسحب الهواء على الرئتين علشان يبقى فيه كمية كبيرة من الهواء في الرئتين. اوكي يبقى تاني لما when we breathe through the nose لما بنتنفس عن طريق nose الأنف هنا. تمام؟ فالاير أو الهواء بينزل فبيخلي الدايافراجم أو الحجاب الحاجز goes down ينزل لتحت شوية فبيدي مساحة إن هو pulls air into the lungs إن هو يسحب الهواء داخل الرئتين. اوكي طيب وبعدين number 4 when the air arrives in our lungs the oxygen goes into our blood. تاني
when the air لما الهواء اللي احنا بنتنفسه arrives in our lungs بيوصل للرئتين the oxygen الأكسجين اللي هو الأكسجين تمام اللي موجود في الهواء اللي احنا تنفسناه احنا طبعا بنتنفس أكسجين طيب الأكسجين اللي موجود in the air that we breathe in اللي احنا تنفسناه goes into our blood بيروح على الدم تمام نقولها تاني لما الهواء اللي احنا بنتنفسه عن طريق our nose بينزل فالdiaphragm goes down بينزل لتحت شوية it pulls air into the lungs بيسحب الهواء جوه الرئتين طيب الهواء اللي احنا تنفسناه ده فيه أكسجين right طيب الأكسجين ده بيروح فين goes into our blood بيروح على الدم طيب بعد ما بيروح في الدم what happened we move to number 5 the heart pumps the blood around the body the heart اللي هو القلب تمام بيعمل ايه بقى القلب it takes the blood بياخد الدم اللي فيه اكسجين ده تمام and pumps it around the body يعني ايه pumps يعني بيضخ الدم علشان يروح للجسم كله لان كل اجزاء الجسم محتاجه اكسجين تمام طب الاكسجين ده هيروح لها ازاي عن طريق البلد طب البلد ده هيروح لها ازاي عن طريق the heart pumps the blood around the body تمام بيضخ الدم اللي محمل بالاكسجين ده لجميع اجزاء الجسم طيب وبعدين what happened we move to number 6 the diaphragm goes up and pushes the air with carbon dioxide out of our lungs ايه الكلام الكتير ده it's very easy تعالوا نفهم مع بعض طيب the diaphragm الحاجز احنا اتفقنا ان هو goes down لما احنا بنتنفس it goes down تمام علشان to pulls air into the lungs عشان يسحب الهواء جوه الرئتين طيب الهواء ده بيبقى فيه اكسجين طيب then the oxygen goes into the blood الاكسجين ده بيروح على الدم and then the heart pumps the blood around the body يبدأ القلب ياخد الدم المحمل بالاكسجين علشان يوزعه على بقية الجسم طيب وبعدين ايه اللي بيحصل يقوم الدايافراجم بعد كده يحصل له ايه goes up يطلع تاني تمام طب لما بيطلع تاني بيحصل ايه pushes the air with carbon dioxide يعني ايه push معناها يدفع يعني يطلعه لبره يزقه لبره تمام فبيطلع الهواء اللي موجود في اللونز موجود في الرئه بيطلعه تاني بره اللي هي بنسميها الزفير تمام احنا عندنا شهيق زفير تمام ان احنا بنتنفس بندخل الهواء جوه وبعد كده بنطلعه بره طب لما بندخل الهواء جوه ده بيبقى فيه اكسجين طب لما بنطلع الهواء بره ده بيبقى فيه كربون ديوكسيد اللي هو ثاني اكسيد الكربون غاز ثاني اكسيد الكربون ده طبعا غاز مش مفيد خالص ان هو يفضل في اجسامنا عشان كده احنا بناخد اكسجين وبنطلع مكانه كربون ديوكسيد او ثاني اكسيد الكربون فعندنا بقى الدايافراجم when it goes up لما بيطلع لفوق فpushes air with carbon dioxide بيدفع الهواء المحمل بغاز ثاني اكسيد الكربون اللي هو المضر ده وبيطلعه out of our lungs يعني بره الرئتين بتوعنا and this is when we breathe out كده احنا بنتنفس او بنعمل اللي هو الزفير تمام طبعا كل الكلام ده بيحصل في اقل من ثانيه تمام عمليه اللي هي البريذنج او التنفس اللي احنا بنتنفسه ده كل الكلام ده بيحصل فيه اوكي طيب let's sum up what we said بسرعه كده اتفقنا ان our respiratory system او الجهاز التنفسي we use it to breathe بنستخدمه علشان نتنفس اوكي طيب بيتكون من ايه بيتكون من nose اللي هي الانف بعد كده lungs we have lungs الرئتين طيب الرئتين عندنا بعد كده الدايافراجم اللي هو الحجاب الحاجز اللي هي the muscle under the lungs و then we have heart اللي هو القلب اللي بياخد the blood الدم with oxygen المحمل بالاكسجين and pumps it around the body وبيضخه لجميع اجزاء الجسم اوكي عايزه اقول لكم كده ملحوظه صغيره ان احنا we have two lungs and the right lung is larger than the left lung the right lung is larger than the left lung يعني الرئه اليمنى اكبر من الرئه اليسرى دي معلومه كده على الماشيه اوكي طيب يبقى this is
how the digestive system works. Okay? Is it clear? تعالوا كده نحل مع بعض exercise 1 علشان نثبت المعلومات. Write T for true or F for false. يعني هل هذه العبارة صحيحة أم خطأ؟ Number 1. We use our respiratory system when we eat. Is it true? بنستخدم ال respiratory system الجهاز التنفسي when we eat لما بناكل؟ No, of course not. So it's false. Okay? We use our respiratory system when we breathe. Okay? لما بنتنفس مش لما بناكل. طيب أمال what do we use when we eat? Great, the digestive system. Very good. طيب well, number 2. The heart pumps the blood around our body. Heart اللي هو القلب pumps the blood بيضخ الدم around the body في الجسم كله. Great, yes, it's true. Very good. طيب number 3. We need oxygen in our bodies. بنحتاج الأكسجين في أجسامنا. Is it true or false? Well done. It's true. Okay? Is it clear? طيب. Now let's move to the extra vocabulary. طيب. ليه برضو هي extra vocabulary؟ ليه هي كلمات إضافية؟ عشان احنا لسه من شوية قايلين vocabulary اللي هي nose, lungs, heart and diaphragm. ودي كلمات مهمة جدا في درس النهاردة. اوكي؟ طيب تعالوا نكمل بقية الكلمات اللي احنا برضو محتاجين نركز عليها. First we have blood, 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 blood اللي هو دم. اوكي؟ air, air, air اللي هو الهواء. oxygen, oxygen, oxygen اللي هو الأكسجين غاز الأكسجين. And the last one carbon dioxide, carbon dioxide يعني غاز ثاني أكسيد الكربون. أوكي؟ طيب تعالوا نشوف أهم الverbs أو الأفعال اللي موجودة عندنا في الدرس بتاع النهاردة وهي irregular verbs. وأكشلي الأفعال اللي عندنا النهاردة كلها regular يعني كلها بتاخد دي و ed و ied لما بنحولها من present ل past يعني من مضارع لماضي. طيب breathe, breathe, breathe يعني يتنفس. طيب الباست بتاعها ايه؟ breathed, breathed زودنا لها دي بس في الآخر. pull, pull, pull يعني يسحب يسحب. اوكي طيب الباست بتاعها pulled, pulled زودنا لها ed. push, push, push يعني يدفع يزق. اوكي push الباست بتاعها pushed, pushed برضو زودنا لها ed عشان نحولها لpast. pump, pump, pump يعني يضخ والباست بتاعها pumped, pumped برضو زودنا لها ed في الآخر. اوكي طيب and now let's move to some important definitions. بعض التعريفات المهمة الخاصة بالدرس بتاعنا النهاردة. طيب write the correct word in front of the definition. اكتب الكلمة الصحيحة أمام كل definition أو أمام كل تعريف. We need to know the definitions of these words. محتاجين نعرف تعريفات الكلمات دي. We have nose, lungs رئتين, breathe يتنفس, diaphragm اللي هو الحجاب الحاجز, pump يعني يضخ. طيب تعالوا كده نفيجر اوت مع بعض نحاول نكتشف كده مع بعض التعريف بتاع كل واحد. Number 1 to move quickly from one place to another. To move quickly from one place to another. حاجة بتتحرك بسرعة من مكان لمكان آخر بس بسرعة جدا. تفتكروا ده تعريف ايه؟ nose, lungs, breathe, diaphragm or pump.
Excellent. It's pump. Very good. ده تعريف كلمة pump. To move quickly from one place to another. طيب. Number 2. To take in oxygen and give out carbon dioxide. إنك تدخل أكسجين وتطلع كربون ديوكسيد. تفتكروا ده إيه؟ Great. It's breathe. It's breathe. ده تعريف كلمة breathe. أوكي. يبقى احنا كده خدنا pump and breathe. طيب. Number 3. We have 2 of these. احنا عندنا منهم 2 and they are inside the body. تبقى موجودة جوه الجسم. طبعا ما دام عندنا 2 أكيد we don't have 2 noses or 2 diaphragms but we have 2 lungs. Very good. So number 3 is the word lungs. Great. Number 4. This is a muscle under the lungs. هي muscle يعني عضلة under the lungs تحت الرئتين. Of course it's the diaphragm. Good job. So number 4 is the definition of diaphragm. Great. And number 5. This is in the center of the nose. تبقى في مركز الوجه. Of course it's the nose. So now we know the definitions of each word. Great. Let's move to the next exercise. Exercise 2. Look and read. And this is the respiratory system as we talked about from a while. زي ما اتكلمنا عنه من شوية. We have a passage. Read the passage and answer the questions. احنا عندنا passage محتاجين نقراها علشان نجاوب على الأسئلة اللي عليها. Let's read. Our respiratory system. جهازنا التنفسي. We use our respiratory system when we breathe. بنستخدم الجهاز التنفسي when we breathe لما بنتنفس. We need oxygen in our bodies. بنحتاج لإيه؟ لأكسجين in our bodies في أجسامنا. We breathe in air through our nose. Breathe in air يعني بنتنفس الهواء through our nose من خلال الأنف. Our diaphragm goes down. زي ما شرحنا من شوية إن الديافراغم أو الحجاب الحاجز goes down يعني بينزل لتحت. It pulls air into our lungs. بيسحب الهواء للرئتين. In the lungs جوه الرئتين the oxygen from the air goes into our blood. الأكسجين اللي جاي من الهواء goes into our blood بيروح للدم أو بينتقل للدم. Our heart pumps this blood around the body. بعد كده القلب بيضخ الدم ده اللي هو فيه أكسجين around the body لجميع أنحاء أو لجميع أعضاء الجسم. Then the diaphragm goes up. يبدأ الdiaphragm goes up يطلع لفوق تاني. It pushes air with carbon dioxide out of our lungs. يبدأ يدفع الهواء المحمل بغاز ثاني أكسيد الكربون out of the lungs يعني خارج الرئتين. And then we breathe out يعني بنتنفس لبره. Breathe in يعني نعمل كده. Breathe out اللي هي الشهيق. Breathe in والزفير breathe out. Okay? This is what we talked about from a while. ده كل اللي احنا شرحناه وقلناه من شوية. طيب تعالوا كده نحل الأسئلة اللي عليها. Here is the passage. And exercise A. Choose the correct answer. نختار الإجابة الصحيحة. Number 1. We use our digestive system, respiratory system, or body when we breathe. احنا بنستخدم ايه when we breathe لما بنتنفس؟ هل digestive system الجهاز الهضمي؟ Of course not. Respiratory system الجهاز التنفسي؟ Yes, of course. And we don't use body to breathe. So the correct answer is respiratory system. طيب, let's move to number 2. Our diaphragm or esophagus or heart pulls air into our lungs. ايه اللي بيسحب الهواء جوه اللونجز الرئتين؟ Diaphragm, esophagus or heart? Well done. It's diaphragm. Very good. The muscle under the lungs pulls air into our lungs. Great. Let's move now to exercise B.
Read and answer the following questions. Question number 3 ده برضو على نفس الباسج بتاعتنا. What does the diaphragm do when we breathe in air? ماذا يحدث للديافراغم أو الديافراغم بيعمل إيه when we breathe in لما بنتنفس الهواء، لما بندخل هواء إيه اللي بيحصل؟ فاكرين؟ تعالوا كده نشوف كان إيه اللي بيحصل هنا. Yes, here is the answer. We breathe in air through our nose. طب what happened? Our diaphragm goes down. يبقى ده اللي بيحصل للديافراغم أو ده اللي الديافراغم بيعمله إن هو it goes down when we breathe in. دي إجابة number 3. Okay? Good. طيب let's move to number 4. Where does the oxygen from the air go? Where يعني أين. Where does the oxygen أين يذهب الأكسجين اللي جاي من الهواء ده؟ يعني we breathe air with oxygen. طيب where does it go؟ لما بيدخل بقى جوه الرئة بيحصل إيه؟ Let's look for it. Look here. Yes. In the lungs, the oxygen from the air goes into our blood. Goes into our blood. The answer of number 4. تمام إنه the oxygen goes into our blood. بيذهب إلى الدم. Okay? Great. Is it clear? Very good. طيب. Now we need to know how can we have a healthy respiratory system. The last lesson في الليسن اللي فات أنا قلت لكم إزاي يبقى عندنا healthy digestive system وانتوا كتبتوا بعض الاقتراحات اللي كانت صحيحة ومظبوطة زي drink water, eat vegetables or eat healthy food. Very good. طيب أكيد برضو في حاجات ممكن نعملها علشان نحافظ أو to have a healthy respiratory system يبقى عندنا جهاز تنفسي صحي. طيب what are these? Number 1, stay away from smoke. Stay away from smoke. انت لازم تكون بعيد عن الدخان. تمام؟ دخان العربيات، دخان المصانع، دخان أي حاجة ده بيكون خطر لأن بيبقى فيه كربون ديوكسيد أو ثاني أكسيد الكربون. we should stay away from it. لازم نبعد عن smoke. طيب number 2, what else should we do? Exercise. We should exercise. لازم نتدرب كتير. اوكي لازم نتدرب، نلعب رياضة، نعمل أي حاجة مفيدة للجسم عشان نتحرك وتبقى حاجة healthy للريسبيراتوري سيستم بتاعنا. طيب number 3, drink plenty of water. What the mean of plenty of water? Drink plenty of water يعني اشرب كمية كبيرة جدا من المية. تمام؟ طبعا شرب كمية كبيرة من المية مفيد for both للrespiratory system والdigestive system. طيب and number 4, put plants in your balcony. put plants يعني ضع بعض النباتات in your balcony في البلكونة بتاعتك. ليه؟ لأن طبعا النباتات بتساعد على تنقية الهواء وبتدينا كمان أكسجين right؟ وبتاخد الكربون ديوكسيد. Okay? Well كده النهاردة we finished our lesson. خلصنا اللسن بتاعنا. ما تنسوش عندنا في الديسكريبشن بوكس هنلاقي لينك لسكولا. لما ندخل عليه هنلاقي الحلقات وهنلاقي الشيت بتاع الاكسرسايز وهنلاقي كمان شيت الإجابات عشان نتأكد من إجاباتنا. هنلاقي كمان الكويز أو الاختبار التفاعلي نحله علشان نعرف مستوانا مظبوط ولا لا. Thank you guys very much and see you next time. Goodbye.